بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال. اللهم إن دخل الشك في إيماني بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الأجب والكبر والرياء والسمعة في عملي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيب على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قدرت علي من أمري فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما وليتني من آلائك فلم أؤدي حقه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما مننت به علي من الحسنى فلم أحمدك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما ضيعت من أمري بما لم ترضى به ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أوجبت علي من النظر فيك فغمضت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قصرت أملي في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما عهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن استعنت من غيرك في
النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أصلحت سيئاتي بفضلك فرعيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. امید کرتا ہوں کہ دوستوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں اس ویڈیو کے متعلق اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.